يلا couper. يلا خولة tu lèves la main s'il te plaît là où يلا tu lèves la main. Oui. يسرى يسرى وسيلة. Allô? Oui خولة est-ce que tu es connecté? sinon يلا حيت وصلنا لا كيسيون هذه بغيت نخدمها معاك لان لا كيسيون اللي انت اللي طرحتيها قبيله دونك مازال ما طلعتش. يلا نكملوا مع شي واحد اخر شي واحد ياخذ لا بارول كيلكا. وي كوثر وي. Oui, monsieur. وي باقي يلا لنا الليميت آه. باقي لنا الليميت تاع باقي تنفيغ بلوس لانفيني. باقي لا ليميت لا ليميت بلوس لانفيني راه درناها جو بونس درناها. دونك ما درناوش بجوج، درنا غير وحده فيهم، يا بلوس يا موان. هو بطاتينا بعتونا لي ميم ريبونس شتي الا درنا وحده ليميت. موان وحده بلوس. لا اي ماشي لا ميم ريبونس. là tu parles de quelle question? La question 2 ou la اللي question كنت ديال خدام فيها مع خاوله، l'asymptote ديال اللي كنت l'asymptote خدام فيها مع oblique خاوله. l'asymptote oblique. نو، قبل منا قبل منها كنت وي. خدام فيها مع خاوله. لاتي غادي نرجع لاتي. نشوف واش حسبناها ولا لا. لتحت هي لتحت لا درنا اكس موان لانفيني ودرنا اكس بلس لانفيني. صافي مسيو باردون. حسبناها ياك. وي مع وي زربت قبيله عليها لا ماشي مشكل مع زربت عليها وقيلا ما بانش. وسيله تي لا وي. خوله ما تمالا ما طلعتش تعكس لها وقيلا ياك ما تعكس. وسيله يقدر الكود تاعنا تعكس ليا في الاول. الكود يقدر تتعكس. سولها فك شوف لان هاد لا كيسيون بغيت نخدمها معاها سينو اون افونس ديال لا بوزيسيون ريلاتيف بارابور باش نعرفوا هاد لا سامبتوت واش لا دروا لا سي اف لا كورب غتكون فوق منه ولا لتحت. يلا يلا اون باس نخليو هاد لا كيسيون ماشي بالضروره نبقاو فيها اون باس لوتر كيسيون ديال شكون اللي باغي يخدم معنا الديريفي on déduire les variations de la fonction f. Oui, Nouhaila. Pardon. Nouhaila, active le son من عندك. Oui, tu m'entends? يلا نخدموا la dérivée بنتي على ما تجي خوله. يلا. Donc f de x égale tu as noté la fonction l'expression de f de x. D'accord. يلا لانني ما نوتيتهاش انايا donc qu'est-ce qu'on va écrire? Pardon? f prime de x. Alors نقولوا soit x bêta appartenant le domaine de définition ديالها f' de x est égal. Bien sûr, c'est une fonction dérivable sur son domaine. C'est une fonction rationnelle. لتحت شنو عندنا لتحت؟ كملي يلا. x moins 3. x moins 3 والفوق 2x au carré moins 7x plus 5. 2x au carré moins 7x 7x plus 5. plus 5 هي هذه صافي سي بون كملي يلا.
يعني في الفوق يكون عندنا 2x au carré moins 7x plus 5 prime ولا نقولها نيشان نيشان oui tu peux le dire directement ولكن bien sûr ملي نكونوا في الدوفوار هي ولا في 4x moins 7 très bien في الكونترول etc ولا في الدوفوار ما تنديروهاش نيشان donc c'est 4x moins 7 facteur de quoi ah oui facteur de x moins attention 2x moins 3 moins 3 moins 2x carré moins 7x plus 5 x moins 3 il y a 1 هي prime il y a 1 حسن fois هذه prime il y x a 1 moins 3 tout au carré le tout au carré حسن جدا يلا continue ودائما عينيا هنا وعينيا فين عينيا في الاكسبرسيون اللي بغاو باش نعرف شنو فين بغيت نوصل دونك لتحت غيبقى لينا هذاك لتحت كما هو الفوق خصني نفاكتوريزي داكور الوغ شنو لقيتي نشرت في الاول ديك 4x moins 7 فاكتور دو x moins 3 بلاتي كاين واحد الميثود زوينه كاع الا جات بلاتي هنا داكور هنا x moins 2 x moins 4 Alors j'ai cru بان عندنا x moins 3 دونك هنايا اوني اوبليجي باش نديفلوبيو ونبسطوها عطيني هذاك البولينوم اللي غتلقيه دو دوغري 2 2x au carré moins 12x plus 16 plus 16 16 ouais très bien donc اذا خصني فاكتوريزي ب 2 الا فاكتوريزيت ب 2 غتبقى لي x carré moins 6x plus 8 très bien sur x moins 3 au carré ايوا هادي دونك هادي هما ديجا راه عاطيني لا ريبونس مشكله هادي دابا لا ريبونس الا كاع انا شكيت اولا خفت الكوريكتور يكون زعما يكون شويه سيفير نجي لهنا ونقول اور مثلا x moins 2 هنا نديفلوبي هادي ونشوف غتعطيني x carré moins 2x moins 4x moins 4x plus 8 ياك donc c'est x carré moins 6x plus 8 voilà très bien وي خوله راه شتك ما واقيلا تعكس ليك فوالا تري تري بيان برافو يلا دونك لو سين ديال اف بريم نكمل معنوها الى هاد الفارياسيون غادي نرجع لك اخويا صافي دونك x moins 2 x moins 4 le signe dépend de quoi à ton avis de x là le signe de f prime dépend de quoi دابا حنا f de x moins 2 de x moins 4 très très bien de x moins 2 et x moins 4 دونك هنا ملي عطاوني ما قالكش مونطري كو اف اي كروسونت اف ديكروسونت قال لك لي فارياسيون نديرو حنا لو طابلو ديريكتومون صافي on va donner le tableau directement tableau de signe غيكون فيه جو بونس سي 5 غيكونوا بحال اللي درنا قبيله مع البازيون دونك جاوني بحال جاو 4 حيت ما درتش المقام داكور بلاتي هنا اكس هنا عرفتي اش غادي ندير واحد الطريقه كاع انا غادي نجمع هذوك لي دو في دقه واحده دونك غادي تعطينا اف بريم وغتعطينا هنايا اف دو اكس فوالا شوف كي غادي ندير هنا اكس وهاد البرودوي اللي عطاوني هما اكس موان 2 في اكس موان 4 هو اللي غادي نجمع هنا غادي نجمعو كامل دقه واحده اكس موان 2 فاكتور دو اكس موان 4 وهنا غندير اف بريم دو اكس وهنا غندير اف دو اكس داكوغ موان لانفيني بلس لانفيني اشنو هما لي فالور اللي غادي نحط هنا الفوق نهيله 2 et 4 خاص واحد لا فالور اخرى غادي نخرجوا بلاتي 3 اسمحي لي لو دومين شنو هو لو دومين لو دومين هو 3 اذا خصني نزيد اون اوتر فالور دونك غادي ندير 2 3 و 3 و 4 دابا هاد ليكسبرسيون واش الي ديفيني في 3 ما عندنا حتى مشكل ولكن البروبليم غادي يكون ولكن نخرجوها في اف بريم وتا في اف حسن جدا تري تري بيان بروف donc on va descendre à 3 هكا on va descendre 2 barres من f prime و f حسن جدا تري بيان وبالنسبه لاف هذه غادي نديسونديوها لهنا وهذه غادي نديسونديوها حتى لهنايا يلا دونك هذا بولينوم دو دوزيام دوغري va s'annuler في 2 et 4 شنو هو لو سين دو ا الا نشرناها شنو بينا نلقاو لو سين دو شنو هو لو كوفيسيون ديال اكس او كاري بلس هو 1 دونك بلس دونك على واش فهمتوا الطريقه اللي كندير انا ملي كيكون هذه معمله بلا ما نشتتها نفرقهم ندير سطر فيه هذه وسطر فيه هذه نجمعهم هذا راه بولينوم دو دوزيام دوغري لو بلو غون تيرم غيكون هو اكس كاري
Le coefficient ديالو هو 1. Les racines هما 2 et 4 راه باينين. Voilà. Donc, c'est une méthode. Ça fait. Donc, le signe de f', c'est le même signe. Ah, c'est un moins, moins et plus. Plus. Donc, on a moins, moins, 0 et plus. Alors, والله أعلم كنقول راه غتكون عندنا une sorte de symétrie في هذا الجراف. باين غيكون شي centre de symétrie. وي راه طلبوه منا من بعد. ياك كاين. Oui. فوالا راه باين هانتي. دونك أنا بتكون pardon بتكون décroissante et croissante. D'accord. C'est bon. شحال لقينا قبيله في لي ليميت؟ لقينا Moins هنا l'infini, لقينا فيها moins l'infini. ou 2, l'image de 2. Est-ce que vous avez calculé l'image de 2? لقيتها 1. 1, très bien. Ou limite à 3 à gauche. 3 à gauche, لقينا فيها moins l'infini, je pense. وهنا لقينا plus l'infini. L'image de 4, شحال لقيتو في l'image de 4? لقيتها 9. 9. Voilà. Au limite plus l'infini, بتكون هي plus l'infini l'infini. aussi. D'accord. هذا هو لو طابلو اللي لقيتو؟ Oui. ما عرفتش واش هو لو طابلو. الطابلو لقيتو ولا لا؟ شكرا بنتي نويلة، شكرا، ميرسي بوكو. Merci. ميرسي. خولة يلا فيس باك باش ندوزو نرجعو لا بوزيسيون غولاتيف. الو. Oui, monsieur. Oui, تري بيان monsieur, je vous entends. تري بيان. مالك شو قالك؟ ما بقاش ما عرفتش لابليكاسيون بغاتش تدخل ليا الغيونيون من بعد ما سالات. ما عرفتش. المهم دابا دخلت مزيان ياك. لا رجعوا دابا مزيان. رجعوا دابا لا كيسيون ديالنا هي ليتوديي لا بوزيسيون غولاتيف. دونك الا طرح لنا السؤال شنو غادي نحسبوا؟ شنو غادي نديروا؟ غادي نشوفوا لو سين نديروا لا سوستراكسيون بين اف دو اكس و اي. Très bien. نقولوا on a quel que soit x السين. حسن quel que soit x في الدومين عندنا f de x نقصوا منها 2x plus 1 ياك 2x plus 1 c'est ça 2x plus 1 في الاخر Oui. تخرج لينا moins 2 على اكس moins 3 moins 1 شحال خرجت 2 على اكس moins 3 ياك 2 على هادشي اللي لقيت 2 على x moins 3 x x moins moins 3 3 مزيان حسن. ensuite من يعني بعد خصنا مسيو كنديروا لو سين في لو طابلو لو سين. اذا لو سين ديال هادي ديبون دو سين دو كوا 2 على x moins 3 في x moins 3 بوحدها. تري بيان. دونك غنديروا لو طابلو كيتسمى لو طابلو دو بوزيسيون غولاتيف. هي كنديروا الطابلو كنديروا هنا x فين كاين. داكوغ. هنا دونك كنحطوا ديك لا ديفيرونس دونك 2 على x moins 3 وهنايا كنديروا و x moins 3 دونك هنا لا راه 2 على x moins 3 دونك راه بلاتي باش نرجعوا يكون داكشي شويه يكون اكثر يكون مضبوط. بلاتي غنديروا بعدا x moins 3 هي الاولى ومن مورا x moins 3 غادي نستنتجوا لا ديفيرونس ديال f de x moins y ومن بعد غادي نقولوا هنايا بوزيسيون relative de CF et cette droite مثلا نسموها دلتا ولا جو سي با شنو نسموها دي بي دي داكور. فوالا دونك غادي نسميها انا دي اولا نكتب دي هنا باردون. فوالا le domaine donc moins l'infini tel plus l'infini privé de 3. هاد الاولانيه ما تكونش privé de 3. هاد الاولانيه دونك غادي تكون il s'annule ici le signe de A le signe contraire. باردون. هاد لا ديفيرونس راه هي عندها لو ميم سين حيت 2 على اكس ولكن ما غاديش تكون ديفيني في 3. دونك هنا غادي نهبط دو بار. واش فهمتوا علاش؟ حيت ايراسيونيل راسيونيل زعما راسيونيل دونك هذا ني با ديفيني و اف ني با ديفيني دونك هنا غيبقى موان بلس حتى هذه لو سين ديالها هو اللي كيتحكم. الا كانت نيجاتيف راه بيولي كلشي نيجاتيف، الا كانت بوزيتيف راه كلشي بوزيتيف. دونك هنا شكون اللي تحت من دونك هنا غيكون سي اف غادي نقولوا اي او دوسو au-dessous au-dessous بحال السو لا طابل تنقولوا السو يعني تحت. و سور هذيك سور كنقولوا au-dessus هي سور
Voilà, Mm. au-dessus. Et au-dessus, donc, elle a un site 2D. Au-dessus 2D. Voilà. Ça fait donc انا حددت لا بوزيسيون غولاتيف يعني في هذاك الانترفال الاولاني في موان انفيني 3 لا دغوات الا كانت لا دغوات دايره بحال هكا لا كورف غادي تكون تحت منا غادي تكون هكا دايره وفي فوازيناج دو بلوس هادشي بحال لانفيني تخرج لينا نيجاتيف ياك مسيو؟ اي دابا هنا خرجت لنا لا ديفيرونس نيجاتيف اه صافي ها انت شوف اه شوفوا مزيان وعقلي مزيان هذا راه بصفه عامه الى عندنا دو كور وبينا نعرفوا اين هي اللي تحت من الاخرى مثلا هذه نسميوها السي اف والاخرى غادي نقولوا سي جي سي جي وهذا لو بوين دانترسيكسيون ديالهم كنشوفو من داكور لاغوش. اي من لا غوش فريم اكزاكتومون حنا غادي نكالكوليو ليماج لا ديفيرونس بين اف دو اكس و جي دو اكس بين لو دو زيماج داك ليكسبرسيون اللي كتعطينا الا كانت بوزيتيف يعني هذه اللي بديتي بها هي اللي الفوق اه الا كانت نيجاتيف يعني هذه اللي يعني بديتي اللي بها هي بديتي اللي بها هي لتحت التحتانيه. دابا بحال هنا شكون اللي غيكون دونك هنايا غيكون السي اف هي اللي او دسو دو سي جي هي تحت اه سي اف في هاد البلاصه هادي في هاد الانترفال هنا دونك السي اف هي اللي غتكون هي اللي تحت تحت من دي. اه من جي من سي جي اه من صافي سي جي. وفي لوتر انترفال هنايا دونك غادي تقلبوا غادي تولي السي غتكون سي اف جي او دسو. او دسو حسن ولو بوان اللي كيتلاقاو فيه لو بوان اللي كيتقاطعوا فيه لي بوين دانترسيكسيون تنلقاوه دانفليكسيون. لا دانترسيكسيون ماشي دانفليكسيون اه هي دانترسيكسيون التقاطع دانفليكسيون كتكون في الكونفكس والكونكاف. كونكافيتي اكزاكتومون هذه ايكال اه زيرو ça veut dire ملي كتكون ايكال زيرو لا ديفيرونس يعني كيتقاطعوا في ذاك لو بوان اتفقنا صافي ميرسي مسيو صافي ما كاين ميرسي حتى بزاف. مشكل صافي دابا هذا هو نكمل معاك التمرين. كملي معايا يلا وصلتو الربعه ياك؟ وصلنا 4 راه قربنا مونطري كو سي ان بوان لو سونتر دو سيميتري زوين هاد التمرين هذا زوين هاد الاكزرسيس فيه كلشي هما عطاونا دابا لو سونتر دو سيميتري دونك غادي نديرو ديريكت ديك اف ديال 2 ا موان اكس كتساوي 2 بي موان اف دو اكس. وي ولكن اول حاجه بعدا بلاتي ولكن غنجيبو اول حاجه اسمحي لي اول حاجه عندنا اوميغا عطانا 3 5 ياك اييه 3 5 في اوميغا بلاتي اسمح لي 3 5 اكزاكتومون اول حاجه بحال في لاباريتي اول حاجه خصك تقولي بان لو دومين خص يكون سيميتريك بارابور لهاد 3 داكوغ هذه اول حاجه خصني نذكرها دونك غادي نقولوا ضروري. ضروري بحال في لاباريتي ماشي تجي وتخلط ودير اف دو موان اكس ايكال اف دو اكس نو خاصك تقول بان لو دومين اي سيميتريك بارابور ا زيرو بارابور ا زيرو عاد دوز لهادي كاينين جوج شروط راه هنا دابا بحال كنديروا بصفه عامه دونك هنا نقولوا اون لو دومين هو موال انفيني 3 ب 3 بلس انفيني دونك راه سي كلير سيميتريك ا 3. فوالا راه سي كلير il est symétrique par rapport à et symétrique داكشي par اللي rapport كاين في اليمين كاين في اليسار. اي يعني قابل للقسمه على جوج الاجزاء symétrique par rapport à 0 très très bien ensuite عاد دوز داكشي اللي قلتي لي à 3 et on a يلا f de quoi اف 2 ا موان زيكس. نعطي القاعده العامه ولا نعطي ديريكتومون؟ بلاتي عطي القاعده العامه اللي قلت لكم ديروها شنو هي الحصه اللي فاتت كتساوي 2 بي موان اف دو اكس. وقلنا احسن نديرو بلس اف دو اكس نديرو بلس اف دو اكس اي تيغال دو بي 2 بي. حسن تري بيان يلا اذا خصنا ننطلقوا من هذه ونوصلوا ل 2 بي هي سيتادير اف 6 موان اكس اف دو 6 موان اكس خصها بلس اف دو اكس اف دو اكس خصها تساوي لنا 10 10. هي دابا هذه كيستيون يعني هذه بغينا نمونطريوها صافي مسيو كنمشيو نعطي ديريكتومون اش غيبقى لينا في الاخر؟ اها غتبقى غتبقى هي 10 ولكن غنعطي جوج خطوات اللي قبل. يلا غتبقى 17 اكس موان 35 35 برافو موان 7 اكس très bien بلس 5. plus 5 صافي هادشي اللي بيبقى لو تو سور اكس موان 3. لا عاد غادي نفاكتوريزيو ب 10 باش يبقى لينا 10. هادي بتسامبليفيا مع هادي بتبقى غادي لينا تعطينا
10x moins 30 10x moins 30 على x moins 3. Très très bien, bravo, الله يرضي عليك بنتي، حسن من جدا. بعد غادي نخرجوا 10 غنخرجوا 10 وغادي نضربوه صافي غتبقى لينا 10. حسن جدا، برافو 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 بزاف، الله يرضي عليك. تري تري بيان، برافو. هذه كيستيون دونك راه سامبل. شتي ملي المات الرياضيات تنقولها ملي كتكون عندك لا ريغل في دماغك وكتطبقها راه تيكون يعني تيجيك سامبل، ماشي شي حاجه اللي ديليكات. هي ذاك عنصر المفاجاه ما خصنيش نخليه. ما معنى عنصر المفاجاه؟ انك انت داخل وكاينين شي اسئله اللي عرفتهم الا تطرحوا لك ما غاديش تجاوب عليهم، تما غيكون لو ريسك. لا، خصني كاع لي كيستيون نكون عارفهم كيفاش نجاوب باش ندخل مرتاح. دونك كونستروير لا كور، يلا نكونستروي انصومبل لا كور. صافي واخا. لا دروات مسيو بعدا لي بوين لي امبورطون في هادشي درت عليهم انا في لو ريسون. مزيان، برافو. بحال اللي قلت لكم داك بعدا الاولى اول سؤال سي اف ادمي اون asymptote verticale d'équation x égale à 3. Très bien. X égale à 3 vertical. Asymptote vertical. Hein? Ensuite. وعندنا مسيو Asymptote oblique. عندنا oblique d'équation de x moins 1. Très bien. Asymptote oblique au voisinage de plus l'infini et de moins l'infini. Ensuite. ومسيو داك لو طابلو ديال البوزيشن ريلاتيف. لقينا CF au-dessus. لقينا CF au-dessous. au-dessous. moins l'infini point. Très bien. C'est bon. Au-dessus point l'infini. Voilà, exactement. Donc on a غادي تكون CF في moins l'infini 3. Voilà. L'autre غيكون في 3 plus l'infini. صافي هادشي اللي كاين. ودوك لي بوين دانترسيكسيون شحال لقينا فيهم؟ ديال اوميغا بعدا 3 5. اي اوميغا بوين سونتر دو سيمتري. اي سونتر دو سيمتري. وي ولو طابلو ديال الفارياسيون اللي درنا الكبير اللي فيه ديكرواسونس. اي داك لو طابلو هذا كله. هذا مهم، هذا بزاف. داكور دونك سي بون. يلا نكملوا. دونك هنايا 2 3 4 هاد لي بوين هادو لي زيماج. لي طونجونت يلا بلاتي نبداو بلاتي ليكواسيون. عندنا لو بوين دو سيمتري، السونتر دو سيمتري هو 2 3 ياك. دونك غادي نحاول نحازم 2 5 2 5 3 5 3 5 ولا دونك 3 5. دونك غادي بلاتي خصني نجيب ديك 3 5 تجي في الوسط ديال ليكرون. دونك 3 تقريبا 3 5 فوالا بحال هكا مثلا. سي بون. يلا دونك هنا 1 2 3 وهنا 1 2 3 4 5. مزيان. هو لو بوين دانترسيكسيون. نرسمو بعدا مسيو. نعم نرسمو لا ديكواسيون x égale à 3. اييه لا سبطوت فيرتيكال. حسن جدا. طيب ما جاتش هذيك بلاتي. ماشي مشكل. لا مزيانه مزيانه صافي. ماشي راه خاصك مسيو تبين حتى لتحت حيت غنستعملوا له ياك غادي يبان. نو جو بونس با لان نعم السيمتري ديالو غيكون لتحت ماشي بزاف كاع. هادشي اللي لقيت انا بلاتي ونشوفوا اون فا فوار. يلا دونك عندنا هذا. ensuite ou l'équation y de x moins 1. Oui. Kautar, oui, tu as une question? نو مسيو غنقول لك غير هي هذيك حيت 9 غتوصل لا كورب حتى ل 9 في الفوق. هي هذيك كيما درتي الفوق غتجي حتى ل 9. هي فاش غتجي لانترسيكسيون 9 هي فاش غتجي لا طونجونت ياك 9 4. اما تحت غتخص اما تحت غير خصك غير شويه. غير شويه خص. غادي نحيد هادشي راه كيتحيد شتي. دونك راه نقدر نحيدو باش نكمل. وي صافي مزيانه. يلا شكرا ميرسي. يلا خويا هو فين غيخصك بزاف. هو اللي غادي يخصني لان هذا اوميغا هو اللي خصني نجيبو في الوسط. لاحظوا شو لو روبير هو الاحمر لو روج. شتي كي درت ليه. فوالا يلا كملي كملي خوله.
شكرا بنتي كوثر. ميرسي. خوله on continue. خوله طالع الصوت. الو Monsieur, وي دابا مزيان. بلاتي غاديروا لا droite de x moins 1. لا droite 2x moins 1 خصني لها deux images 2x moins 1. ناخذ مثلا x égale à 0. درتها monsieur الا كانت x كتساوي 0 و x كتساوي 1. تري بيان. x كتساوي 0 بتعطينا موان 1. الا كانت x كتساوي 0 y غتعطينا موان 1. والا كانت x كتساوي 1 y غتساوي 1. تري بيان. y دونك 1 1 بيدوز من هنا. يلا غادي ندوز منهم هاد لا كورب هادي هاد لا دغوات. فوالا بلاتي هذا مسيو ما تنساش لو بوين دانترسيكسيون. وي لو بوين دانترسيكسيون مع لي زاكس ياك. داكور 3 5 3 5. لو بوين دانترسيكسيون مع اش؟ مع لاكس دي ابسيس؟ لا مع مسيو داك لا دغوات اللي رسمنا ايكال 3 ياك بيدوز بلاتي 3 5. اذا بيدوز من لو سونتر دو سيميتري. اذا راه بيدوز نيت من لو سونتر دو سيميتري. بيدوز من لو سونتر دو سيميتري. ياك مسيو داكور داكور. دونك هذا خصنا اون دوا لي فاسي لان هاد لا ما غاديش يدوز من هنا. داكور سي بون. دونك هذا ما غاديش يدوز من هنا، خاص يدوز من هذاك لو من 3 5 3 5 داك لو سونتر دو سيميتري. دونك غادي جو دوا دونك غادي نقادو هاكا غادي يدوز اكزاكتومون. ياك هاكا دابا مزيان. صافي اكزاكتومون مسيو. برافو. دابا غادي نرسموا لي طونجون. بلاتي خصني نمددو لتحت لانني كنخدم في فوازيناج دو بلوس لانفيني اي دو موان لانفيني. دونك خصني ندير ليه حتى لو برولونجمون ديالو لتحت حيت يكون السيمتري ديالو لتحت. طونجونت فين كاينين؟ طونجونت مسيو كاينين في 2 1 2 1 و 4 9. 4 9 اللي لقينا في لو طابلو اف بريم ايكال 0. تري بيان. هنا هادي هما 0 0 دونك غيكون طونجونت اوريزونتال. دونك جوج واحد 4 9 جوج واحد 4 9. تري بيان. جوج واحد دونك فين هي جوج؟ هي جوج واحد. دونك هنا هادي طونجونت و 4 9. اي ها 4 ودان خصنا 9 دونك هادي 5 1 2 3 4 طونجونت ما جاتنيش فوق لا دغوات البيضاء. 7 8 9. جو في voir داكور. غادي نشوف. فوالا داتي. وهاد لا طونجونت الاخرى حتى هي ما جاتنيش. جاني بيناتهم بلاتي. فوالا 4 دونك هنا الى عوضنا ب 4 شحال بتعطينا 4 فوا 2 4 فوا 2 سي 8 8 موان 6 7. دونك هنا لا طونجونت بتجي فوق من لا دغوات. هي هادي دابا لا طونجونت هادي اللي درتها صحيحه. صافي هادي اللي درت هنا بلاتي. هاد لا طونجونت هادي اللي الفوق ولكن اللي لتحت بلاتي نفيريفيها معك. كنحسب غير لي زيماج بهاد لا دغوات وكنشوف شكون هي ليماج اللي كبيره. بلاتي ليماج باغ هادي 2 ياك 2 فوا 2 هي 4 4 موان 1 هي 3. اذا هاد لا طونجونت بتكون تحت من لا دغوات. بلاتي ياك قلتي لي 2 شحال 2 2 1 لي 4 9 و 4 9. اذا 2 1 ولكن الا درنا ليماج ب 2 بهاد لا دغوات غتكون تعطيك 3 3 كبيره على 1 يعني بتعطينا ها انت ملي غادي ندير هكا لا طونجونت بتكون هي اللي صغيره عاد هاد لا دغوات بتكون هي اللي كبيره. بينا نطيحوا في 3. الو الو مابقاش كيتسمع. وي الو واش كتسمعوني؟ طابيو 5 5 سي فو بلي.
خوله راه من قبيله الكونيكسيون اللي عندها فيها مشكل لان الصوت كان كيتقطع بزاف. وي وسيله كيف تسمع الصوت؟ تسمع مزيان. لا راه خوله عندها شي مشكل في الكونيكسيون، هي ديكونيكتات. داكوغ ميرسي. كوثر تكملي معايا بنتي. وي مسيو. يلا كملي معايا، شنو غنديروا من بعد؟ درنا لي درنا طونجونس، درنا لي لو دو سونتر. لي دو اسيمبتوت. لو سونتر هو هذا بلاتي غنسميه اوميغا، هو هذا. ها هو. وي صافي انا اسمها كوب. باقي شي حاجه اخرى؟ باقي ما درناش لي زانترسيكسيون ولا شي حاجه اللي اخرى. 1 2 3 4 5 لا ما درناهمش. نديرو نقاط تقاطع مع لاكس لي زاكس ما هنا ملي ما طلبوهمش يعني ما غاديش يفيدونا بشي حاجه. ها هي خوله جات، دونك صافي نخليو خوله تكمل. كوثر صافي استاذ تكمل معاها، هي اللي بدات تكمل معاها. شكرا بنتي ميرسي. يلا كوثر باقي وي كتسمعيني؟ مسيو. يلا كملي وي معايا بنتي، كملي معايا. صافي استاذ نرسمو لا كوب. كي غنديروا لها وريني. ناخذ شي كولور مثلا بالبلو. يلا وي نبداو من التحت ولا من الفوق؟ لا كنبداو من مو لانفيني حتى البلوس لانفيني. هذا سؤال زوين. دونك من التحت. ديما كنمشيو هكا. صافي. داكوغ دونك لو تابلو دو فارياسيون بلاتي اسمح لي نرجعوا ليه لان هو لو روبير ديالنا. لو تابلو كتقول لي لا كوب كتم جايه من التحت من مو لانفيني كتضرب وتعاود تهبط، ولكن دو كيل فاسون بتم جايه؟ اسامبتوت. تري بيان. دونك ملي كتم جايه من مو لانفيني لتحت دونك بتكون اسامبتوت وتضرب في لا طونجونت وتمشي ثاني اسامبتوت. حسن جدا تري بيان. دونك بتكون جايه بحال هكا. بلاتي باش بتكون ديجا قريبه ولكن بتبعد من لاسامبتوت. بتضرب هنا وي وغضرب في لا طونجونت وتهبط ثاني اسامبتوت مع اكس ايكال 3. سا سخا ميو باش انا نلقاو نقط التقاطع في الحقيقه، ولكن سي با غراف ماشي مشكل. حنا غندوزوهم دونك دو مانيير ابروكسيماتيف. فوالا سي بون بحال هكا. وي بلاتي وهذا غادي نقادو غادي يكون اسامبتوت. فوالا اسامبتوتيك تقريبا. ومن الفوق شنو غادي يكون؟ لا ميم شوز. وي لا ميم شوز. اسامبتوت مع اكس غادي يتم جاي هابط غادي تضرب مع هذا اي لا انسويت طونجونت ويطلع ثاني اسامبتوت. تري بيان. فوالا وغادي يطلع وي تقريبا. فوالا غادي بلاتي غادي نعاود نقادو مزيان باش يجي هو هذاك. فوالا تقريبا ما خصنيش نوصلو الصراحه، ما خصوش يوصل. ما خصوش يقيس. ما خصوش يقيس لاكو. ما خصوش يقيس. فوالا لا دغوات باردون لا سامبتوت. اسامبتوت اوبليك. اوبليك اكزاكتومون. صافي هو هذا. وي صافي نشوفوا هذاك جوجيبرا شنو يعطينا. شوفوا جوجيبرا بلاتي باردون. فتحي عليها فاك ليكواسيون. شنو عندنا في ليكواسيون؟ تيبان لكم جوجيبرا دابا؟ وي ليكواسيون عندنا 2x au carré moins 7x نعم plus 5 plus 5 sur x moins 3 sur x moins 3. l'asymptote oblique عندنا في نعطي l'asymptote. فوالا لاسامبتوت بلاتي باش يبان لنا مزيان هي y égale à 2x moins 1. moins 1. فوالا ولاسامبتوت فيرتيكال هي x égale à x égale à 3. 3. Très très bien, bravo. Voilà, يعجبك. يعجبك وي. Très bien. Voilà. يعجبك كيجي هكا اسامبتوتيك كيضرب في لا طونجونت وكيطلع. داكوغ très bien. بلاتي انتبهوا معايا. وي هما دابا تيبانوا بلاتي غيبانوا بجوج غير باش نكومباري بيناتهم. تيبانوا لكم بجوج دابا ياك؟ نو مازال دابا ياك؟ وي صافي. المهم حنا بيان سور حنا راه ما نجيبوش اكزاكت 100% ولكن راه المهم لاليور ديال لا كوب راه هي هذيك. صافي وي ديجا قلتيها لنا تقول لنا غير مشابهه ليها ماشي بالضبط. فوالا تري بيان. الهيئه هي لاليور ديالها.
تكون حتى هذيك لا برونش لان لا برونش بارابوليك راه تجي شويه صعيبه واش غادي تكون لا برونش هكا كاين اللي غير رسمها هكا كاين اللي رسمها هكا المهم انت لا ليور الهيئه ديالو صافي داكوغ صافي شكرا كوثر شكرا ميرسي ميرسي. ميرسي خوله عندك مشكل في كونيكسيون اليوم وي بحال داك الشيء بس عافاك عندي اون كيسيون بالنسبه وي بحال هكا ملي غنبغيو نديرو الدراسه ديال لي دو كور لا ماشي ديال لي دو كور ديال لا كورب مع لا دغوات نعم كيفاش غنقراوها بالنسبه لاو دوسي و او دوسو حيت مسيو هي جات من الجنب واش غنقراو من الجنب ولا من الفوق دابا هذه اللي هنا كتهضري على هذه اللي هنا بلا باش تعرفيها واش او دوسو او دوسي ولا او دوسو ها انت شوف تقول انا التلامذ الا تلفات لكم مثلا ها انت بلاتي غادي نعطيك جوج الامثله غادي نعطيك واحد المثال غنعطيك هاد لا فونكسيون هادي وغادي نعطيك واحد لا فونكسيون اخرى مثلا دايره بحال هكا تقدر تبان لك قد انت هادشي هنا مثلا بحال هكا صافي الو الو دابا انا معاك كاينه واحد لا ميثود زوينه باش نعرفوا شكون اللي فوق من تحت عرفتي شنو هو il suffit de prendre واحد لو اكس كناخذ واحد لو اكس سمعتي وداك لو اكس كندير ليه الاسقاط تندير الاسقاط باش نلقى حتى تلقى التقاطع الفوق دابا لي زيماج الا كنت كنقراهم من الفوق اتونسيون شوف لا بروميير كورب اللي كنتلاقى معاها هي اللي كتكون لتحت اتفقنا هي اللي كتكون او دوسو او دوسو فوالا او دوسو لا بروميير كورب اللي كنتلاقى معاها هي اللي كتكون لتحت هذا الا كنت خدام انا الفوق ولكن الا كنت خدام لتحت نكمل معكم بلاتي نعطيو دو كورب لا كورب اول كورب اللي كنتلاقى معها الا هبط الاسقاط لتحت هي اللي كتكون الفوقانيه دابا بلاتي غادي نجي لهنايا اشنو لقينا قبيله في لو سين اشنو لقينا لقينا مسيو بلي سي اف او دوسو واخا نشوف معك هذه القضيه هنايا بلاتي شوفي معايا بلاتي نشوفوا دابا هنا نورمالمون راه هادشي خاصني نرسمو مزيان لان هاد لا دغوات هادي راه ماشي باغاليل كتبان بحال باغاليل هذا راه il s'approche فوالا بحال هكا شتي دونك غادي ندير واحد المجهر نكبر هاد لي دو كورب دونك لا دغوات هكا دايره ولا كورب هكا بتكون دايره ياك صافي تبع معايا تبعوا معايا الوغ هذا هو لا دغوات هذا هو لاكس دي زابسيس هذا اللي غادي نرسم انا اون روج هو لاكس دي زابسيس اللي بالاحمر دابا هادشي اللي رسمت انا هو هذا الحيز هو هذا الجزء هذا صافي الوغ دابا الا جيت شوفوا الا جيت خديت شي اكس هنا شكون هي لا بروميير كورب اللي غنتلاقى معها لتحت هي لا دغوات دونك لا دغوات هي اللي الفوق انت شوف الا خديت اكس هنا لا دغوات هي اللي الفوق الا خديت اكس هنا لا دغوات هي اللي الفوق لاحظتي دابا اذا ملي تيكونوا بجوجهم لتحت نيجاتيف لي زيماج نيجاتيف دونك ها هي دونك هاد لا بلونش هي اللي فوق من هاد لو بلو من السي اف او دوسو فوالا دونك لا دغوات اللي هي او دوسو لا دغوات هي اللي الفوق ولا كورب هي اللي او دوسو صافي واضحه نكمل بلاتي نكمل لوطخ بارتي نكمل هاد لا بارتي هادي نكمل معكم هاد لا بارتي غادي نرسمها هنايا يعني ندير لها حتى هي المجهر كي قلت لكم قبيله هكا لاكس دي زابسيس هو هذا لا كورب اللي بالزرق دايره بحال هكا دونك بتطلع وبتهبط جو مون فو من هاد لا دغوات لا سامبتو الصفراء ما عندي ما ندير بها صافي واخا انتبهوا معايا فاك لان دونك هنا راه ديجا دونك جو دوا تراسي هاد لا بارتي هادي انا محتاجها شوف الا خديت واحد اكس هنا فين هي ليماج ديالو بلو بلون ليماج ديالو بلو بلون هي اللي الفوق ليماج ديالو بلو بلو هي اللي لتحت دونك هنا لا دغوات راه فوق من لا كورب توجور من لا كور